السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبتي في وصفة جديدة من أقوى الوصفات الناجحة المجربة والتقليدية. علاج الكحة، السعال، آلام الصدر، ضيق التنفس، الربو والحساسية، طرد البلغم والتخلص منه بطريقة صحية وآمنة للصغار والكبار. فقط وكالعادة ما عليكم إلا تتبع الوصفة معي إلى الأخير ومشاركتها مع كل من هو في حاجة إليها. والآن نمر إلى طريقة تحضير الوصفة. نحتاج كأول مكون أحبتي إلى الحلزون. بالنسبة للحلزون أو كما يسمى كذلك بالببوش فهو جد متوفر، يباع مطبوخ، كما بإمكانكم القيام بطهوه في البيت. وسوف أعطيكم أحبتي طريقة تحضيره بعجالة. نقوم بأخذ الحلزون ووضعه في الدقيق لمدة ليلة كاملة، وفي الصباح نقوم بتحضيره في وعاء أو في قدر. نقوم بوضع الماء والتوابل، أوراق النعناع، أوراق الزعتر، وكذلك نقوم بإضافة رأس الحانوت، ثم نقوم بطبخه جيدا حتى يصبح بهذا الشكل. كما أنه توجد العديد من الطرق من أجل طبخه وكذلك العديد من التوابل التي تضاف إليه. بإمكانكم أحبتي تحضيره بالطريقة التي تناسبكم أو شرائه مطبوخ. بعد ذلك نقوم بأخذ حبات الحلزون من أجل تحضير الوصفة. وكما قلت لكم أحبتي فهذه الوصفة مفيدة جدا، وصفة تقليدية ورائعة ومجربة، خاصة للأطفال الصغار والكبار، لكل من يعاني من الكحة الشديدة سواء كانت ممتلئة أو فارغة، السعال، ضيق التنفس، البلغم، بالإضافة إلى مشاكل على مستوى الحنجرة والجهاز التنفسي. فهذه الوصفة من الوصفات المجربة والناجحة. بعد أخذ الحلزون دائما أحبتي نقوم بالاحتفاظ بالمحلول أو الماء الذي طبخ فيه الحلزون، لأننا سوف نقوم كذلك باستعماله. بعد ذلك أقوم بإزالة الحلزون من القوقعة ووضعه جانبا. طريقة سهلة جدا ومفعولها قوي للغاية. وكالعادة أحبتي فأتمنى منكم جميعا مشاركة الوصفة مع كل من هو في حاجة إليها، ولكم كامل الأجر والثواب. بالنسبة لهذه الكمية فهي تكفيكم أحبتي للاستعمال للمرة واحدة أو ليوم واحد. كما أن هذه الوصفة فهي تستعمل على الأكثر 3 أيام، فنتائجها من أول استعمال وسبحان الله تعطيكم علاج تام ونهائي. بعد ذلك أقوم بأخذ الحلزون ووضعه في مقلاة، ثم نقوم أحبتي بتحميره أو تحميصه جيدا في المقلاة. هنالك كذلك طريقة أخرى، وهي عن طريق تجفيف الحلزون والقيام بتحضيره على شكل بودرة أو مسحوق. سوف أقوم أحبتي بإعطائها لكم، فما عليكم دائما إلا تتبع الجديد والوصفات. بعد ذلك أقوم بوضعه على نار هادئة حتى يحمص جيدا ويصبح جاف بدون قطرة ماء. هذه الطريقة هي طريقة سهلة التحضير، بينما بالنسبة للطريقة الثانية التي قلت لكم عليها أحبتي فهي تتطلب أيام وأيام من أجل تجفيف الحلزون المطبوخ، وهي طريقة جد معقدة، إلا أنه سوف أقوم بمشاركتها معكم لأنها فعالة جدا، خاصة لكل من يعاني من ضيق التنفس، الحساسية والربو. انظروا معي أحبتي دائما على نار هادئة مع التحريك المستمر حتى تصبح حبات الحلزون جافة 100%. ثم بعد ذلك سوف نقوم بإضافة رأس من الثوم، تقطيعه وإضافته إلى المقلاة. فأنا قمت أحبتي بإضافته، إلا أنه تم مسح الفيديو أو المقطع بطريقة غير مباشرة، فلذلك أتمنى منكم أحبتي عند القيام بتحميصها على هذا الشكل نقوم بإضافة حبة كبيرة من الثوم والقيام بتقطيعها قطع رقيقة وإضافتها إلى الحلزون.
وبمجرد أحبتي أن يحمر لدينا الحلزون، نقوم بإضافة القليل من زيت الزيتون. نقوم دائما بإضافة زيت الزيتون في الأخير من أجل الاستفادة منه، وكذلك من أجل ألا يحترق. وهذه الطريقة هي الطريقة الصحيحة، وكما عودتكم وصفات ناجحة مجربة وبشهادة الجميع. انظروا معي أحبتي، بمجرد إضافة زيت الزيتون نقوم بإطفاء النار، ثم وضع الوصفة في قدر أو في وعاء. بعد ذلك أقوم كذلك بإضافة حوالي ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون إلى المكونات، وبالتالي تصبح الوصفة جاهزة للاستعمال. بالنسبة لطريقة استعمال الوصفة، فتقومون أحبتي بتحضيرها لمرضاكم، سواء الصغار لكم أنتم والكبار. بمجرد تحضيرها وهي دافئة نقوم بتناولها، خاصة الحلزون والثوم وزيت الزيتون، قبل النوم مباشرة. قبل النوم تقومون بتناول هذه الكمية والخلود أحبتي إلى النوم. كما بإمكانكم كذلك استعمال الوصفة على الريق في الصباح، إلا أنه إذا كنتم سوف تقومون بالخروج أو قضاء حوائجكم، فمن الأحسن تناولها ليلا واستعمالها كذلك للأطفال الصغار قبل النوم والخلود إلى النوم. وبالنسبة لزيت الزيتون المتبقية، فنقوم أحبتي باستعمالها من أجل تدليك الصدر. أما بالنسبة للمحلول المتبقي أو ماء الحلزون، بالنسبة لهذا الماء أحبتي نقوم بتسخينه وشربه، فهو كذلك فعال جدا، خاصة في تسخين الجسم والاستفادة كذلك من التوابل والأعشاب التي أضيفت إليه. بالنسبة لهذا الماء فلكم الاختيار تناوله أو عدم شربه، فلكم كامل الاختيار. وتبقى الوصفة الرئيسية هي وصفة الحلزون، والتي أتمنى منكم أحبتي مشاركتها مع كل من هو في حاجة إليها. فهذه الوصفة من الوصفات المجربة مني شخصيا، والتي أقوم باستعمالها لأبنائي. كالعادة أحبتي لا تنسوا وضع لايك للفيديو من أجل أن تصل هذه الوصفة بالذات إلى كل من هو في حاجة إليها. كالعادة تمنع الوصفة منعا كليا على الحوامل، ودمتم في حفظ الله ورعايته. إلى اللقاء.